गलत बोल रहा છોનું કરાવવાનું છે كله من ورا الساعة وش العلم ما لقطت علم قلت له تعال لا حول ولا قوة إلا بالله وأخلي ياسر جد بشعوره ها؟ أخلي ياسر جد بشعوره ياسر عمي ياسر عمي ليه؟ ياسر مرحبا عندي واحد عايز افتح انت تعبان وعمك تجيب حاصل ما تاخذ من نفتح حضر عشان واحد برضع عليها بالله يقول لك الحادثة يا زاي حجي طيب حجي راح بشر يلا سلم يا رجل تشوف هذا شو ما بتتابع परमानेंट मंदिर बोलो तो आधा हाथी से
هذه